السلام عليكم. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من نجم الملاعب مع احمد فواز. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يوم جديد واخبار جديده من نادي الزمالك، وعندنا موضوعات مهمه جدا جدا، وهنتكلم عن حاجات كتير تخص نادي الزمالك. ولكن في البدايه حابين نشكر كل الناس اللي دايما بتدعمنا باللايكات والشير. شكرا ليكم يا احلى واجمل جمهور في الدنيا. هنبدا اول اخبارنا واول كواليسنا من كهربا لاعب النادي الاهلي والعقوبه بتاعته. خلال ايام كهربا هيدفع الفلوس كامله لنادي الزمالك، وكهربا شايف ان هو الخسران او هو المتضرر الاول والاخير في الموضوع ده، لان يا جماعه الخير الفوائد بتاعت الزمالك شهريا تصل ل 250 ألف جنيه، يعني ربع مليون جنيه. بتتكلم في كل شهر ربع مليون جنيه. فكهربا الخسران، وكهربا مش مركز وشاغل باله بالقضيه. فكهربا بيطلب من مجلس اداره الاهلي ينهي الموضوع ده علشان يقفل الصفحه دي ويركز مع النادي الاهلي. ده بالنسبه لمين؟ ده بالنسبه لكهربا. ده اللي احنا قلناه في الاول، قلنا دفع النهارده، دفع بكره، دفع بعد السنه، هو الخسران لان الفوائد عماله تزيد على كهربا. فخلاص كهربا خلال ايام هينهي الموضوع وهينهي الازمه مع نادي الزمالك. نخش على الخبر الثاني يا جماعه الخير، ورد الفيفا على نادي الزمالك. ونادي الزمالك منتظر الرد اللي ممكن يكون النهارده او بالكثير يكون بكره. ليه؟ الزمالك يا جماعه مقدم الشكوى للفيفا من 3 ايام، ولكن السبت والحد كانوا اجازه في الفيفا، والنهارده او بكره القرار هيتم صدوره. 3 قرارات موجودين في الفيفا ما لهمش رابع. 3 قرارات بالنسبه لموضوع نادي الزمالك وقيد اللاعبين. القرار الاول، خلي بالك من الكلام، القرار الاول ان الاتحاد الدولي لكرة القدم هيقول ان قرار الاتحاد المصري سليم ومفيش قيد للاعبين. يبقى الموضوع ده خلاص مفيش صفقات لنادي الزمالك، وهيقولوا ان القيد بتاع الاتحاد المصري او كلام الاتحاد المصري صح. اما القرار الثاني يقولوا لا، ان موقف الزمالك هو اللي سليم وهيأيدوا اللاعبين، وبناء عليه يأيد الاتحاد المصري اللاعبين لنادي الزمالك. ده تاني قرار. اما القرار الثالث هيقول الفيفا ان ده شأن داخلي، ان ده شأن داخلي والموضوع يتحل في الداخل. دول الثلاث قرارات. يبقى الاول زي ما قلنا ان الاتحاد الدولي يأيد قرار الاتحاد المصري بعدم قيد اللاعبين. القرار الثاني يقول ان نادي الزمالك موقفه سليم ويتم قيد صفقات الزمالك. والقرار الثالث يقول ان ده شأن محلي او شأن داخلي، ونادي الزمالك في انتظار القرار اللي هيتم صدوره من الفيفا. بعض التسريبات والكواليس اللي جايه من الناس في الفيفا ان القرار هيطلع واحد من الاثنين، ان هم يأيدوا الاتحاد المصري، لا، يا اما يأيدوا كلام الزمالك ويتم قيد صفقات الزمالك، او يقول لك ده شأن داخلي وحلوه في مصر مع نفسكم. ده القرارين اللي بنسبه كبيره هيتم صدور واحد منهم. يبقى خلاص عشان نقفل الموضوع ده والموضوع ينتهي، عشان الرجاله بتاعت الاتحاد المصري تبقى مبسوطين، وقال لك لا احنا مش هنحل المشاكل ومش هنحل الازمات بتاعت الزمالك. ده مين؟ ده جمال بيه والدرندلي باشا. طيب، كمان الدكتور حازم خميس، ده الدكتور رئيس المنظمه المصريه لمكافحه المنشطات. الراجل يا جماعه الناس انا ما اعرفش عماله تهري لغايه دلوقتي ليه في قصه ابو الفتوح وعبد الله جمعه. ده ما حدش قال لنا يا جماعه النتيجه بتاعتهم ايه، ده ما حدش رد. يا عم الراجل قال لك ببساطه لما بنيجي بناخد عينه من اي لاعب في الدوري، لما بتكون سلبيه ما بنعلنش، لان خلاص كده كده اوريدي اللاعب بيلعب، فبناء عليه العينه بتكون سلبيه. ما بنطلعش وما بنتكلمش غير لما العينه بتاعته بتكون ايجابيه، وساعتها بيتم ايقافه. وساعتها بيتم ايقافه. قال ان عينه ابو الفتوح وعبد الله جمعه الاثنين سلبيه، العينه بتاعتهم الاثنين سلبيه عشان الموضوع يتقفل. قال كمان نقطه مهمه جدا جدا، قال ان هم ليهم مستحقات متاخره عند الاتحاد المصري لكرة القدم ما تقارب 3 سنوات، منذ 3 سنوات هم ليهم متاخرات في الاتحاد المصري وهم محتاجينها، لان نتيجه العينه الواحده بتكلف اللجنه المصريه بتاعت المنشطات او مكافحه المنشطات ما تعادل 7000 جنيه في الاول. في الوقت الحالي بقت بتكلفهم السحبه الواحده والعينه الواحده ما تقارب من 10000 جنيه. قالوا ان هم الموسم اللي فات عملوا 100 عينه 100 عينه ومحتاجين فلوس. ده كلام الدكتور حازم خميس. طيب،
كمان يعني في امطار وفي غيوم في الاسكندريه، ومباراه الزمالك النهارده وسموحه ممكن تلاقي فيها امطار كثيفه، ولكن لغايه دلوقتي الامطار يعني قليله وبعض الغيوم اللي موجوده في الاسكندريه. طيب، عصام الحضري النهارده يعني او امبارح نزل صوره يا جماعه الخير، يعني بيرد فيها على الكلام اللي موجود في الاتحاد المصري. الاتحاد المصري كل شويه يطلع، كل واحد يطلع يقول كلمه، وكل واحد يطلع يقول حاجه لعصام الحضري. الراجل يعني رد عليه، اداها لهم في الحته القاضيه. قال ايه؟ عصام الحضري يا جماعه الخير بيقول: ساترك الصوره التي اصبحت معتاده تبعث لكم كل رسائل التقدير والاحترام تجاهي من اكبر مسؤول عن كره القدم في العالم. ده كلام مين؟ ده كلام عصام الحضري. والصوره زي ما حضراتكم شايفينها مع جياني انفانتينو رئيس الاتحاد الدولي لكره القدم. انا الراجل في حته وانتوا في حته، الراجل في يعني حاجه غريبه. شفتوا الدنيا بتدار ازاي يا جماعه؟ طيب، كمان يا جماعه الخير من ضمن الاخبار ايضا والكواليس، ديزفالدو فيريرا اللي عرفناه ان كانت فيه جلسه قويه جدا جدا مع اللاعبين. قال لهم: انتوا اللاعبين اللي خدتوا الدوري سنتين ورا بعض، وانتوا اللاعبين اللي خدتوا بطوله الكاس، وبالاضافه ان في صفقات جت عليكم، يعني المفروض يكون في مردود افضل من كده وفي نتائج احسن من كده. في لاعبين ما بتأديش الادوار اللي عليها، واي لاعب مش هيأدي الدور اللي عليه هيتم استبعاده نهائيا من القائمه بتاعه نادي الزمالك. وقال لهم: ما قدامكمش حل غير الفوز على نادي سموحه. ده كلام مين؟ ده كلام فيريرا مع اللاعبين، واللاعبين يعني عاهدوه ان هم يقدموا افضل ما لديهم ويسعدوا جماهير نادي الزمالك. لغايه ساعات قليله جدا جدا كانت التذاكر بتاعه الزمالك لسه ما خلصتش. ده ان دل يدل ان في زعل وفي غضب من جماهير نادي الزمالك بسبب النتائج الاخيره اللي بيعملها نادي الزمالك. طيب، كمان ايضا محمد صبحي حارس مرمى نادي الزمالك بنسبه كبيره جدا جدا هو اللي هيكون حارس مرمى نادي الزمالك النهارده امام نادي سموحه. محمد عواد اي نعم موجود في القائمه، ولكن يعني الجهاز الطبي في نادي الزمالك وفاليرا مش عايزين يجازفوا محمد عواد. ربما الاصابه بتاعت ايده اللي موجوده دي تتفاقم او يحصل فيها حاجه، فبيفضلوا ان محمد صبحي هو اللي يشارك، ويخلوا محمد عواد يكون موجود لمباراه المريخ السوداني المقبله اللي هتكون في السودان. طيب، كمان طالما جبنا سيره المريخ والكلام ده كله، المريخ السوداني قدم شكوى للكاف والاتحاد الافريقي ضد الترجي التونسي، بيطلب بيه باعاده المباراه او الحصول على الثلاث نقاط من الترجي التونسي. كلنا عرفنا ان كانت في مباراه بتجمع ما بين المريخ السوداني والترجي التونسي منذ يومين في تونس، واللي كسبها الترجي نتيجه 1-0. فحصل خطا اداري في المباراه. ايه هو؟ ان الترجي التونسي واي فريق دلوقتي في اللوائح بتاعت الاتحاد الدولي والقوانين الجديده ان كل فريق مسموح له انه ينزل 5 لاعبين. ينزل ايه؟ ينزل 5 لاعبين على 4 تغييرات، على 4 مراحل تغييرات. الترجي نزل ال5 لاعبين على 3 ايه؟ على 3 تغييرات فقط. ما عملش التغيير الرابع، ولكن ده خطأ اداري. ان انت المفروض لما تيجي تعمل ال5 تغييرات على 4 مرات، لا دول عملهم على 3 مرات. وعملهم على 3 مرات، فالموضوع بالنسبه لهم يعني غلط. والموضوع يعني المريخ السوداني تقدم بشكوى وقال لك مش هنسكت على حقنا. ده كلام مسؤولي المريخ السوداني. كمان من ضمن الاخبار والكواليس في نادي الزمالك، نادي الزمالك النهارده الاثنين هيخلص مباراته، بكره هيجهز اموره وهيعمل تمارين استشفائيه، ويوم الاربعاء هيغادر لمدينه ليبيا استعدادا لموقعه المريخ السوداني اللي هتكون يوم الجمعه بمشيئه الرحمن. نادي الزمالك بيعاني من ارهاق شديد جدا جدا، ولكن لابد على اللاعبين انها تكون رجاله، لابد على اللاعبين تسعد جماهيرها، لان مباراه صعبه، مباراه يعني في غايه الصعوبه. النهارده سموحه بقاله فتره ما لعبش، مجهز اللاعبين ومعاهم الكابتن احمد سامي بيعرف كل التفاصيل عن نادي الزمالك، وكمان المستوى والكيرف اللي نازل بتاع نادي الزمالك ده مأثر على نادي الزمالك، والامور الاداريه والامور الفنيه، وفي لخبطه كبيره جدا جدا داخل نادي الزمالك. فيا جماعه الخير الوضع مش هيتصلح في نادي الزمالك غير بمكسب، غير بنتائج ايجابيه تكون موجوده في مباراه النهارده. المستشار مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك بيعاني من مشاكل وهجوم عليه من الاعلام والسوشيال ميديا، وناس كتير بتهاجمه، ويعني في تخبطات كتيره جدا جدا. وانا قلت يا جماعه الموضوع مش هيتحل غير لما اللاعبين الثلاثه يتم قيدهم، ونقفل الموضوع للاتحاد المصري كله، وان الزمالك يفوز في الدوري يبتدي يا ربنا يكرم في افريقيا. ساعتها هتلاقي المشاكل بتتحل
مشكله تلو الاخرى، واحنا هنفضل داعمين لنادي الزمالك، وان شاء الله ربنا يوفق نادينا النهارده ونحتفل كلنا ونفرح بعد مباراه سموحه لتعود الانتصارات مره اخرى لصالح نادي الزمالك. وبكده تكون خلصت اخبارنا وخلصت كواليسنا. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.